الغسالة الأوتوماتيك توشيبا لو ظاهر فيها عطل اي 36، ناس كتير ما بتعرفش العطل فيه. فده بيكون حاجة خاصة بالتسخين، تسخين المية في الغسالة. طبعا الغسالة بيكون فيها سخان، وبيكون فيها حساس للسخان، حساس درجة حرارة المية، وبيكون فيها كمان وصلات بتجمع بين السخان وحساس السخان واللوحة الإلكترونية. فلازم نتأكد ان السخان شغال. طبعا بنجربه بالافوميتر او مباشر، والحساس برضو بنجربه او الوصلات، اي حاجة في الثلاثة ممكن